السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الكرام، ورمضان كريم وكل عام وأنتم بألف خير. أرجو أن يكون هذا الشهر الفضيل شهر مغفرة ورحمة وتحقيق كل ما تسعون إليه إن شاء الله. إذن هذا الفيديو إن شاء الله سيكون أول فيديو ضمن سلسلة فيديوهات سنتطرق إليها في شهر رمضان الكريم، وستتمحور حول الصيام وآثاره الإيجابية لصحتكم. سوف أحدثكم اليوم عن صيام شهر رمضان وآثاره على المناعة. فكما يعلم الجميع، أو بالنسبة للأجانب خصوصا الذين يسمعون عن رمضان ولا يعرفونه جيدا، فرمضان هو شهر تتراوح مدته بين 29 و 30 يوما، يمتنع فيه الصائمون عن الأكل والشرب من بزوغ الفجر إلى غروب الشمس، وهو صيام جاف، بمعنى أن الصائم يمتنع فيه عن شرب الماء طوال اليوم إلى غروب الشمس. وقبل أن أبدأ بالحديث عن فوائده، أود أن أشير إلى نقطة مهمة جدا. فبالنظر إلى الدراسات التي أجريت عن رمضان يلاحظ تباينا في النتائج، والسبب في ذلك يرجع إلى الطعام الذي يتم تناوله قبل الصيام وبعده، فهو ما يحدد نجاح هذا الصيام أو فشله. وأود أن أشير إلى نقطة مهمة أيضا، أنني أتحدث عن الصيام ولا أتحدث عن الصوم فيما يخص شهر رمضان، والفرق بينهما شاسع كبير جدا، وسأخصص حلقة خاصة بهذا الموضوع. إن تركتم لي ذلك في التعليقات سيكون من دواعي سروري. إذن سأعود لصلب الموضوع. فإن أكثرتم من تناول الوجبات السريعة والكربوهيدرات المكررة، فهذا من شأنه تثبيط الفوائد الهائلة التي قد يكون بالإمكان جنيها بتناول الأطعمة منخفضة الكربوهيدرات خلال الوجبات، كالأطعمة التي تحدثت عنها في فيديوهاتي السابقة والتي كانت حول حمية الكيتو دايت. فالكيتونات بالأساس هي مضادات ميكروبية، واتباع الصيام يقلل من نسبة السيتوكينات التي تتفرع إلى أنواع، وهي بالمناسبة مواد تقوم على نقل الإشارة والتواصل ما بين الخلايا المناعية. فبعض السيتوكينات تتسبب في حدوث الالتهاب، وهي نفسها السيتوكينات التي يخفف الصيام من نسبتها. كما أن الصيام يزيد من نسبة البالعات الكبرى، ما يطلق عليها اسم الخلايا الأكولة، وهي خلايا ضخمة تلتهم البكتيريا والميكروبات والفيروسات، فهي خلايا بالعة محترفة لتصريف النفايات المتراكمة في الجسم، إن أمكنني القول عنها ذلك. كما أنها تعتبر قاتلة ومميتة، وأحد خطوط الدفاع الأولى ضد أي غزو ميكروبي، وتحفيزها أكثر يحسن من أداء الجهاز المناعي. كما أن الصيام يساهم في زيادة نسبة الميكروبيوم، وكما قلت سابقا فالميكروبيوم هو عبارة عن الميكروبات المتعايشة داخل الجسم والتي تقوم بدعمه، والجزء الأكبر من الجهاز المناعي يتموضع داخل الأمعاء الغليظة بنسبة 70%. وأقصد بذلك الميكروبيوم، فهي تمنح الجسم دعما مناعيا كبيرا جدا، وغيابها يعرض الجسم لخطر كبير للغاية. فالصيام يتسبب بتجويع هذه الكائنات، ومع ذلك فهو يجعلها تعيش مدة أطول، وذلك لتحفيز بعض الأمور الجينية التي تدعم الجهاز المناعي. ومن بين المزايا الهائلة للصيام أيضا، فهو يعد مقاوما للضغط النفسي أي التوتر، حيث يعزز من قدرة الجسم على محاربة الضغط النفسي ومحاربة تلف الحمض النووي أيضا. كما أن الصيام يخفف من الإجهاد التأكسدي، ويزيد من إنتاج الشبكات المضادة للأكسدة التي تدعم صحة الجسم. وأخيرا الصيام يعزز من الالتهام الذاتي، وهو إعادة تدوير الأجزاء التالفة والميكروبات في الجسم. ومن بين أنواع الالتهام الذاتي هناك نوع يدعى إكزينوفاجي، يستهدف مسببات المرض والميكروبات. لهذا فمن فوائد الصيام القضاء على هذه الميكروبات
التي يمكن أن تبقى خامدة في الجسم لسنوات عديدة. إذا كان هذا الجزء الأول من فوائد الصيام على المناعة. لا تنسى الاشتراك لتكون من الأوائل الذين تصل إليهم فيديوهاتي. أشكركم جزيل الشكر، وإن كانت لديكم أي مواضيع تحبذون أن نتطرق إليها سأكون مسرور جدا لتلبية طلباتكم. دمتم بألف خير وإلى اللقاء.